مرحبا. طبعا صار فترة ما نزلنا لكم اي فيديو، فاليوم هاي صار لنا فترة طبعا اكلة ما مسوينها. اليوم سوينا اكلتنا المفضلة، بس تعال شوف لي اللحمة شلون مايعة. بس شوف لي اياها عزيزي المشاهد، باوع لي. تمام، خلينا نجربها. عندنا هنا بصل وخيار وفلفل بصل، انا سويته بالسماق. فتاخذ لك قطعة مال سماق عليها بصل، تاخذ لك لحمة وعليها شحماية هيجي. عيني هسه شو نسوي حاليا؟ جاري البحث عن الخبز. طلع لك قطعة خبز من جوا، okay هيجي يبو حار. باوع شلون اللقمة تصير عندك. اللقمة مالتك عبارة عن بصل ولحمة وشحماية وبامية وخبز، تاكلها هيجي.